السلام عليكم الشباب، مساء النور، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. جينا نهضروا على هبات الارث. هبات الارث اللي بعض الناس رجعوها وردوها نصب. عملية النصب اللي ولات كثيرة، ولات هاد الايام اللي ولات نسبه كبيرة، ولات خيالية اللي الناس رجعوها، الله يهديهم. بعض الامور اللي مابقاش مزيانه اللي رجعوها نصب نصب نصب، الله يهديهم. ولاو الناس كيرجعوا ضحايا وكينصبوا عليهم في الفلوس ديالهم. وناس اللي ما عارفينش شنو هي، علاش كنهضر على هبه الارث، اللي واحد التطبيق دخل ما بين 2023 وما بين 2024. دخل في 2023 شهر 12 او شهر 11 دخل المغرب، ولاو الناس، بزاف الناس خدامين فيه، ولكن خدامين بشي حاجة اللي مزيانه، اللهم لك الحمد. ماشي كلشي فيه النصب، ولكن جيت نشوف واحد ال groupe خدموا فيه النصب بزاف الضحايا. غنشوفوا شحال من واحد في واحد ال groupe اللي تنصب عليهم ما بين ليلة ونهار. تسد ال groupe، حتى شي حاجة مابقى عارفينها. ال groupe ازيد ما فيه 1368 شخص اللي تنصب عليهم. ها هي عزيزي المشاهد، ها هي، شوف معايا شنو كاين والضحايا اللي وقع. وغادي تشوف الهضرة اللي كتسمع، الهضرة ما غتيقاش. كيقول لك الهضرة راه غير شي حاجه وهمية وصافي. هما كيتبتوك بالهضره شنو كاين وشنو، وتقدر تربح المرة الاولى، مش مشكل. هما ديما نصاب كيبين لك الربح، تقدر تربح المرة الاولى والثانية والثالثه، ولكن حيت هذا المشروع ملي كيبدا من 250 درهم حتى 40 مليون في الاخر. ولكن ان شاء الله غنبداو غنشوفو، غنسمعوا الاوديوات ديالهم، ديال دوك الناس النصابه، الله يهديهم. وما غنبدلوش الصوت، ما غنبدلوش، غنخليه باش غادي نسمعوه جماعه. وان شاء الله بلا ما نطول عليكم غنبداو نسمعوا اول رسالة صوتيه. هما حيدوا الاسطوره، المرشد غيطلع اسطوره، وكل ربعه الناس، كل ربعه البنائين يتعاونوا في الطابلو ديالهم، خاصة اللاعب بيعاونوا الاسطوره، بيعاونوا المرشدين، بيعاونوا، راه ماشي مشكل، يعني غيعاون حتى الفريق. كان افضل وكان احسن. الا جينا بينا نديرو ديك الطريقة الاولى ديال ان المشرفين يجيبوا الاحالات، واخا حنا نهضروا بالعقل شويه. الا انت بغيتو تسناونا نجيبوا الاحالات، راه من غنجيب لك 1000 واحد؟ من غنجيبها لك؟ يعني خاصني واحد العام يلا غنجيب لك 1000 واحد، ولا خاصني 6 شهور، خاصني 8 شهور. شحال خاصني ديال الايام باش غادي نوفر لك انا 1000 ديال الناس ديال الاحالات؟ راه ما يمكنش، impossible. نهضروا بالعقل، نهضروا بالمنطق، راه باش تجمع الناس راه صعيبة بزاف. حنا حاولنا اننا نديرو حلول يعني راضيه، ما تخسر والو، انك تمشي غتسجل ب 100 درهم والفلوس كترجع. نستمروا على الشيء اللي كنقول لك بالنسبة للاحالات. يعني شحال خاصكم الاخوان والاخوات؟ راه غيتخصنا يعني جميع الاساطير ديال 120 طابلو، والطابلوات كيتزادوا، غتولي 140، غيولوا 200 طابلو. يعني غيتخصنا واحد عدد كثير نجيبوه جميع الاساطير. يعني راه كل اسطورة جميع الاساطير، خاص اللي طلع خاص يجيب لهم 1000 واحد، 1200 واحد، 1400 واحد. راه صعيبه، راه صعيبه، راه ما impossible، ما يمكنش، ما يمكنش. لكن حنا المشرفين غادي نقدروا نقنعوا واحد العدد ديال الناس ديال 1300 واحد ولا 1400 واحد ونجيبوهم ندخلوهم، راه صعيبه، راه ماشي انت عندك. اخوان، نوضح لكم واحد ال plan شنو هو القضية ديال الاحالات. الناس اللي ما كيعرفوش شنو هما الاحالات، ملي كتدخل دابا انت كيكون واحد السيد في الوسط كيتسمى الاسطوره. اسطورة كيكون تابعين واحد ما يقل على سبعة الناس، كيكون سميتو اسطوره. اللي تحت منه مرشد، كيكون واحد جوج تحت منه كيكونوا هذوك هما البنائين، كيكونوا واحد اربعة لتحت هادو كيتسماو الواهبين. باش كلشي يعرف شنو كاين. من الاول ملي يلاه دخل هادشي للمغرب، شنو كانوا كيديروا؟ مثلا انا دخلت كندخل معايا جوج الناس مثلا، عاوتاني دوك الجوج غادي يجيبوا معاه ربعه، وكل واحد فيهم غادي يجيب معاه جوج الناس، جوج الناس، وهي غادية داكشي غادي وكيزيد يكبر، كيجي داكشي كبر وكيتسع. يعني داكشي راه شي حاجة راه لا اله الا الله سيدنا محمد رسول الله، وبزاف الضحايا وقعوا لا اله الا الله سيدنا محمد رسول الله. المهم بلا ما نشوفوا هاد الرسالة الصوتية، عطا الله ما يتشاف شي حاجة اخرى عاوتاني. غادي نقدر نخلي السمية ديالو باينه، ما عنديش فيه مشكل، باش حتى هو يعرف راسو بلي راه نصاب. الضمير موجود في الحياة، في الدنيا كلها، نقدر نقول في العالم كامل موجودين. الله يهدي ما خلق وصافي. كمل الفيديو ان شاء الله باش نطول عليكم، ولكن غادي نزيد داكشي باختصار. نوريكم واحد ال plan اخر عاوتاني، رسالة صوتية، ولكن كيبين لك بلي راه كاين الربح مع شي groupات اللي مزيانين، كيكونوا صادقين، ما فيهمش النصب، ما فيهمش جيب معاك هادي او دي غير نجيب معايا الناس، غير ما يكونش النصب. فهمتوا كيفاش ال plan يا اخوان؟ وكلشي كيعرف هاد هبات الارث. الهبات راه ما بقاش شي واحد ما كيعرفهاش. كتدخل مثلا غير فيسبوك، كتكتب هبات الارث، كيطلعوا لك بزاف الباجات ديال الروينه، الحالات ديال الباجات. ولكن ان شاء الله شنو كاين نكملوا. نتمنى ما نكونش طولت عليكم بزاف، كنحاول نختصر باش ما نطولش عليكم اخوان. نشوفوا ان شاء الله فيديو جديد. وبلاتي من قبل ما غادي نخدم ان شاء الله هاد الفيديو، راه كاينين groupات مزيانين وخدامين الحمد لله، بدون نصب بدون حتى شي حاجة. نتمنى الله خير. نسينا الميكرو ما كناش مركبينو، ماشي مشكل. نتمنى والله الخير. واي واحد عنده اي تساؤل تواصل معايا، غنخلي لكم انستغرام ديالي الفوق هنا او تلقاه هنا لتحت. هذا ما كان الاخوان، ما تنسوناش بواحد like و partager المعلومة، غنحط لكم التسمية ديال ال groupe، غادي نحط لكم هنا ان شاء الله، او غنحط لكم كاع في الواجهة ان شاء الله باش كلشي يشوف هذا ال groupe. اي واحد لقى راسو داخل ليه غير يخرج وما يحط حتى شي حاجة، ولا غير درهم وحده ما يحطهاش، حيت هاد ال groupe فيه النصابه ولا هادي ما خلق، وعدماء الضمير موجودين. نتمنى الله السلامة، تهلاو ليا في والديكم. نتمنى ان شاء الله فيديو جديد. وهذا ما كان، تهلاو.